عشان معتق الارتباطات، ما تتعوض خوتك يا العياضي. شهر صفر 25 بالذات، مشغول فكري معه ما هو بفاضي. أغلى تبارك وسلام وتحيات، من عزوة الأمجاد حاضر وماضي، من عزوة الأمجاد حاضر وماضي. اعتبه الهلا نجوم المجرات، اللي بثقلتها تهز الأراضي. تنصى الحروب مسطرين البطولات، معهم على حرب الدول صك قاضي. تدافع بقوة وتهجم بقوات، والموت ترده مثل ورد الحياضي، والموت ترده مثل ورد الحياضي. بريا شبابه ترتفع فوق رايات، فوق المشاريف الطوال العراضي. أهل الشبايب والشباب كل الأوقات، وأهل الشباب اللي ما عليه اعتراضي. في واجب الحرب قطعنا المسافات، معنا في الواجب مصد وتغاضي، معنا في الواجب مصد وتغاضي. للطيب فالطيب رسوم وعلامات، عنها الخوي والجار والضيف راضي. عند المهمة اللي يسد المهمات، سيره ووجه من بياض البياضي. المدعي ما يدعي بالدعايات، والحق مثل السيف والسيف ماضي، والحق مثل السيف والسيف ماضي. يا ابو منير الراحة علوم وانجات، انت وانا في اللازم الافتراضي. اخوي لو اجدادك من العياضات، واخوك لو اجدادي لا تعاضي. اخوي لو اجدادك من العياضات، واخوك لو اجدادي لا تعاضي، واخوك لو اجدادي لا تعاضي. من شان معتق الارتباطات، ما تتعوض خوتك يا العياضي. شهر صفر 25 بالذات، مشغول فكري معه ما هو بفاضي. أغلى تبارك وسلام وتحيات، من عزوة الأمجاد حاضر وماضي، من عزوة الأمجاد حاضر وماضي. اعتبه الهلا نجوم المجرات، اللي بثقلتها تهز الأراضي. تنصى الحروب مسطرين البطولات، معهم على حرب الدول صك قاضي. تدافع بقوة وتهجم بقوات، والموت ترده مثل ورد الحياضي، والموت ترده مثل ورد الحياضي. بريا شبابه ترتفع فوق رايات، فوق المشاريف الطوال العراضي. أهل الشبايب والشباب كل الأوقات، وأهل الشباب اللي ما عليه اعتراضي. في واجب الحرب قطعنا المسافات، معنا في الواجب مصد وتغاضي، معنا في الواجب مصد وتغاضي. للطيب فالطيب رسوم وعلامات، عنها الخوي والجار والضيف راضي. عند المهمة اللي يسد المهمات، سيره ووجه من بياض البياضي. المدعي ما يدعي بالدعايات، والحق مثل السيف والسيف ماضي، والحق مثل السيف والسيف ماضي. يا ابو منير الراحة علوم وانجات، انت وانا في اللازم الافتراضي. اخوي لو اجدادك من العياضات، واخوك لو اجدادي لا تعاضي. اخوي لو اجدادك من العياضات، واخوك لو اجدادي لا تعاضي، واخوك لو اجدادي.